السلام عليكم أصدقائي صديقاتي مرة أخرى في قناة شهرزاد. اليوم غادي نقدم لكم واحد الدسر اللي تقدروا تستعملوه من بعد الأكل أو في المناسبات اللي عندكم شي عرضة، عندكم شي أصدقاء بغيتو ديروه لوليداتكم. هو سهل وبسيط جدا. أنا كنت خديت الفكرة من واحد القناة ديال الأخت انتصار، قناه الطبخ جو بونس البيت مع الاخت انتصار، وعجبني وبغيت نجربه معكم. دونك غادي نستعمل فيه كيف كتشوفوا. غادي ناخذ واحد نص سيطرو ديال الحليب، عندي نص سيطرو الحليب. انا غنمشي معكم ايطاب بايطاب. دونك عندي هنايا الفلون، انا غادي نبدا بالنكهه ديال الفاني. غادي نستعمل النكهه ديال الفاني، غادي ناخذها مع نص سيطرة الحليب. غادي نديرو في كاسرول، غادي نستعمل معاه هاد الساشي ديال الفلون ديال الفاني كيف كتشوفوا. دونك كي كتشوفوا انا ضفت هنايا واحد الفلون ديال الفاني مزيان. غادي نضيف عليها واحد 2 معالق ديال السكر سنيده هنا، مبغيتش نضيف السكر بزاف، ديجا الفلون حلو. بلوس غادي نزيد عليه ابخي لا كريم مع شوكولا مع هذا، من الاحسن ما نحليوش بزاف. دونك عندي 2 ديال معالق ديال كيف قلنا. كي كتشوفوا معايا ضفت الفلون، ضفت معاه 2 معالق ديال السكر سنيده. كنسى زائد غادي نضيف له واحد المعلقه ديال النشا هنايا ديال المايزينا، وغادي نضيف واحد شويه ديال النكهه ديال الفاني. انا خديتها سائله، تقدروا تستعملوها سائله ولا كيف ما تبغيو نتوما. وغادي نضيفها للخليط ديالي. غادي نخلط واحد شويه بهذا الشكل من بعد ما ضفت هاد العناصر، وغادي نحط هاد الكاسرون. هاد العناصر غادي نحطهم يغليو من فوق النار. من بعد ما يغلي مزيان غادي نحيدو وغادي نحطو يبرد واحد شويه، وابخي غادي نسكبو في هاد لي فيغين هادو. غادي تشوفوا مازال معايا. انا خديت هاد الكويسات هادو سميتهم لي فيغين، خديت هاد الشكل هذا وخديت هاد الشكل هذا. نتوما كيبقى لكم اختيار بطبيعه الحال، تقدموا فاش ما بغيتو. دونك غادي نوضعوا هادشي فوق النار يغلي لينا يبرد، وابخي نرجعوا باش نكملوا الباقي. كيف كتشوفوا معايا هنا من بعد ما غلى ليا الفلون ديالي هنا، انا باش يجيني ساهل باش نسكبو في هذا الكؤوس درتو في هذا الكاس هذا. دونك غادي نسكب هنا ياس، مغاديش نعمر الكؤوس كامله، نخلي واحد شويه على حسب التزيين. بهذا الشكل وغادي نضيفها للخليط ديالي. غادي نخلط واحد شويه بهذا الشكل من بعد ما ضفت هاد العناصر، وغادي نحط هاد الكاسرون. هاد العناصر غادي نحطهم يغليو من فوق النار. من بعد ما يغلي مزيان غادي نحيدو وغادي نحطو يبرد واحد شويه، وابخي غادي نسكبو في هاد لي فيغين هادو. غادي تشوفوا مازال معايا.
انا خديت هاد الكويسات هادو سميتهم لي فيغين، خديت هاد الشكل هذا وخديت هاد الشكل هذا. نتوما كيبقى لكم اختيار بطبيعه الحال، تقدموا فاش ما بغيتو. دونك غادي نوضعوا هاد الشيء فوق النار يغلي لينا يبرد، وابخي نرجعوا باش نكملوا الباقي. كيف كتشوفوا معايا هنا من بعد ما غلى ليا الفلون ديالي هنا، انا باش يجيني ساهل باش نسكبو في هذا الكؤوس هذا. دونك غادي نسكب هنا ياس، مغاديش نعمر الكؤوس كامله، نخلي واحد شويه على حسب التزيين. بهذا الشكل. دونك انا ضفتهم هنا بهذا الشكل وغادي نخليهم حتى يبردوا، ونكمل الكميه ديالي كامله ديال الدسر اللي غادي نصوب، بعد غادي ندوز للتزيين ان شاء الله. دونك غادي نخليهم يبردوا هنا ويشدوا راسهم، وغادي ندوزو للطريقه الثانيه. دونك هنا كيف قلنا حنا ننتقلوا للدسر الثاني. غادي ناخذوا نص لتر ديال الحليب، غادي ناخذ هنا فلون ديال الفريز، شوفوا النكهه ديال الفريز. هاد الدسر كيجي رائع جدا وبسيط وسريع في التحضير. هنا خديت معلقه ديال النشا مع 2 معلقات ديال السنيده، خلطتهم هنايا مع بعضياتهم. غادي نضيفهم لهذا الخليط، وغادي نضيف عليهم نكهه ديال الفريز. انا خديت هنا نكهه ديال الفريز، القياس، لان هذا الروح ديال الفريز كتكون الريحه ديالته واللوكو ديالو قاصح. دونك غادي نخلطوا هاد المقادير وغادي نحطو بنفس الطريقه الفلون ديالنا حتى يغلي فوق النار. ما نجهدوش البوطه بزاف، دونك نخليوه حتى يغلي وغادي نسكبوه في الكؤوس بنفس الطريقه حتى نكمل الدسر ديالي. دونك غادي نحطو فوق النار يغلى، وغادي نحطو يبرد غير شي شويه ماشي بزاف، لانه كي كتعرفوا الفلون كيشد راسو دغيا، غير شويه، وغادي نسكبو في الكؤوس ديالي. دونك كي كتشوفوا اصدقائي من بعد ما غلى ليا الفلون هذا ديال الفريز بنكهه الفريز، غادي نسكبو هنا بنفس الطريقه. غادي نحاول نسكبو في هاد لي فيغين ونعمر الكؤوس. غادي بهذا الشكل حتى نكملو. تنسكبو في هذا الكاس هذا، تيسهل عليا انني نسكبو في الفرين حسن ما نخوي كلشي. دونك
كملنا الخليط ديالنا هكذا. وغادي ندوزو الطريقه الثالثه ان شاء الله ديال الدسر ديالنا. دونك هنا غادي ندوزو ان شاء الله الطريقه الثالثه ديال الدسر ديالنا. غادي نضيفو هذا نصف لتر ديال الحليب، وغادي نضيفو عليه هنا 2 معلقات ديال السنيده مع معلقه ديال النشا. هنا كي كتشوفوا معايا كي قلت لكم 2 معالق سنيده مع معلقه ديال النشا. غادي نضيفوهم لهاد نصف لتر ديال الحليب، وغادي نضيف عليهم فلون ونكهه ديال الشكلاط. نحاولوا نحضروا بعض ديال النكهات بطرق سهله كيف كتشوفوا وبسيطه جدا. بنفس الطريقه غادي نديرو فوق النار حتى يغلي، وغادي نصبو في الكؤوس ديالنا وكنستمروا بنفس الطريقه. دونك كي كتشوفوا معايا بهذه الطريقه هذا ديال الشوكولا ديالي ها هو وجد. غادي نعمرو حتى هو بنفس الطريقه اللي عمرت بها هادو كيف كتشوفوا نفس الشكل. انا ندير بهذه الطريقه. انا كملت الخليط ديالي دابا ديال الشوكولا ها هو. دونك بقات ليا المرحله الاخيره، النكهه الاخيره اللي غادي نديرها بالكراميل والكافي، نكهه الشوكولا. دونك غادي ننتقل للمرحله الاخيره الرابعه والاخيره. هنا غادي ندوزو للطريقه الاخيره ديال الدسر ديالنا اللي غادي نديروه بالكراميل ونكهه نسكافيه. بسم الله. نص لتر ديال الحليب، كناخذ نكهه ديال الكراميل فلو بهذا الشكل. وغنضيف هنايا معلقه ديال النشا ديالي مع 2 معالق ديال السكر. الناس اللي مكيبغيوش السكر يقدروا يستغناو عليه، كيبقى على حسب الاختيار. وغادي نضيف هنايا كيف قلنا واحد معلقه صغيره ديال القهوه. انا درت نسكافيه، تقدروا ديروا ديال نسكافيه مع الكراميل، كتعطي نكهه زوينه بزاف. غادي تجربوها ان شاء الله وغادي تعجبكم.
ما تنساوش تفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ديال شهرزاد، والضغط على زر الاعجاب الا عجبتكم الوصفات ديالي. واي واحد عنده شي ملاحظه او الوصفه غادي تلقاوها ان شاء الله في الكومونتير. دونك هذا الفلون ديالي بنكهه نسكافيه وجيت غادي نسكبوه حتى هو في هذا الكؤوس بهذه الطريقه. كنعمروش الكؤوس بزاف باش يبقى لينا فين نزوقو. غادي نتسناو على الفلون ديالنا حتى غادي يبرد، عاد غادي ننتقلوا لطريقه ديال التزيين. هنا اصدقائي من بعد ما وجد ليا الفلون ديالي انا خديت هنايا واحد لاموس شونتيي، غادي نضيف معها واحد كاس ونص ديال الحليب، وغادي نحاول نضربها بالباطور مزيان حتى طلع ليا لا كريم ديالي. اصدقائي هنا من بعد ما دربت لا كريم ديالي كيف كتشوفوا هنايا، ها هي لاموس ديالي هنايا واجده، غادي نقسمها على جوج ديال الحصص بهذا الشكل كيف كتشوفوا. هنا هادشي اللي بقى لي هنا في هاد البول غادي نضيف عليه واحد معلقه ديال كاكاو بودر، وغادي نضيف عليه معلقه ديال الشوكولا. انا استعملت هنا نوتيلا، نتوما تقدروا تستعملوا اللي بغيتو. دونك هنا غادي نحاول ميلونجي هادشي مزيان نخلطو. كتشوفوا بهذا الشكل هذا. ولا الكريم ديالي ما درت فيها لا سكر لا والو، لان ديجا الفلون ديالنا راه فيه السكر باش ما تحليلوش بزاف. دونك هنا انا الاخرى لا كريم كيف شفتوا دربتها خلطتها مع لا بودر ديال شوكولا نوار مع معلقه الشلاط، ودرتها شويه في الثلاجه تشد شويه راسها. وغادي ناخذ هاد لاموس هذه العاديه غادي نضيفها بهذا الشكل هنا. بما بردات هذه كنخدموا حاجه اخرى. اللي بغات تهلا في وليداتها او في الزوج ديالها او في الضيوف ديالها بطبيعه الحال. كنخليتو بهذا الشكل. دونك غادي نحاول
يبان لكم شويه في الكاميرا. غادي نحاول نديرو على الشوكولا. او عفوا نقدر نديرها على فريز، احسن الاحسن من الافضل. دونك غادي نديرو هنايا كتشوفوا لاموس ديالنا بهذا الشكل. نكمل بهذا الشكل حتى نسالي الكويسات ديالي. بهذا الشكل هذا بعد ما ساليت غادي نحاول ندير فيه هنا الفريز، قطع ديال الفريز بهذا الشكل كيف كتشوفوا. سمحوا لي الا كان التصوير ما كيبانش، راه كنصور غير بوحدي. الا كان التصوير غير واضح درنا هنايا ديال الفريز. دونك غادي ننتقلوا دابا، غادي ناخذ الكريمه ديالي غادي تكون بردات، غادي ناخذها وغادي نزوق بها البقيه. هذه لا كريم ديالي من بعد اللي ما جبدتها من المجمد باش تقلط في راسها مزيان. انا عمرتها بهذا الشكل. نقص شويه باش يتسد لي هذا. كتشوفوا بهذا الشكل. انا غادي ندير لا كريم ديالي غادي نكمل التزيين ديالي بهذا الشكل. غادي نحاول هادو غادي نضيف لهم بهذا الشكل هذا سيكار. بهذا الشكل وغادي نستمر في التزيين حتى نكمل الباقي ديال الكؤوس اللي عندي. هذا الدسر ديالي اصدقائي صديقاتي من بعد ما قديته وزوقته بهذه الطريقه هذه. شي حاجه عملت فيها السيجار، شي حاجه عملت فيها اوريو، حبيبات ديال الشوكولا، فريز. نتوما كيبقى لكم الذوق باش بغيتو تذوقوا هادشي. شكرا لكم على المتابعه ديال القناه شهرزاد، ومرحبا بكم في حلقه جديده ان شاء الله. ما تنسوش تفعيل الجرس والضغط على زر الاعجاب في حلقه اخرى ان شاء الله.